شباب، اليوم كالعادة والعوايد رجعنا لكم مسلسل تونسي جديد. باهي، هذه المرة بطولة الممثلة التونسية القديرة المشهورة المعروفة، فماش شكون ما يعرفهاش، اللي نسيت اسمها يعني بالطبيعة. اللي يدخل يتفرج بالطبيعة في الفيديو شيخزو طول المنظر هذا والمنظر هذا باش يعرفهم طول. باهي، من غير ما نطول عليكم الهدرة، ما تنساوش ال like وال subscribe، وكانك بحذا شكون بطبيعة الحال حط يا كيتي ابعد عليه، خاطر المسلسل قبيح شوية. يا ربي نعملها ليك دوبا باش تحل الفيديو تجيكم كلمة طول في وجوهكم. let's go شباب، من غير ما نطول عليكم الهدرة. سلس وحطايتي كيما سليم. الله أكبر. فيها. سي. سي سي سليمي بونا. لا. هما. مصدومة، ولدها طلع زحليقة يا تيري ولي. Branco, branco, branco. Voilà. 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 سليم طلع كيري ولي. سليمي بو c'est peut-être juste une expérience. راح تقعد بيت في مخك كيفاش معناها برات في التمثيل، معناها يمثل في حوايج كيما معناها. سليمي بو طلع سليمي بو. نقتل سليم تولاتا. وسليم بالطبيعة اللي باش نعطولو توا ممثل زادة الناس الكل يعرفوه في la Tunisie. هذه شو اسمها؟ نسيت اسمها، نسيت اسمها والله. هيك هذه نعيمة الجاني، هذه نسيت اسمها، وهذا كيف كيف نسيت اسمها. أو كلهم هما فرد مسلسل مع بعضهم. هذا سي يكون لابس cravate rose.